نقول قاعدين نتحصلوا حتى على 12 نقطه، ولكن في كره القدم يعني في بعض الاحيان ثاني لازم يتقبل الواقع. الواقع c'est كما يقولوها c'est الملعب. اكيد المقابلة الاخيرة نجم نقول لك c'est vrai اثرت علينا شوية معنويا، parce que كنا محضرين المقابلة يعني بجدية كبيرة وكانت عندنا طموحات كبيرة باش نديو ثلاث نقاط. طبعا نجم نقول بالمردود تاعنا من الناحية التقنيه، من الناحية التكتيكيه، ربما ما كانش كما كنا نستناوه، وهذا رجع لعدة عوامل، هي خاصة منها هي عوامل معنويه، parce que في بعض الاحيان هو اللاعب كي يفقد التركيز تاعو هو الشيء اللي يخليه ربما الحركة تاعو اللي تجي بعد قلة التركيز ما تكونش جيده. من الناحية البدنية كنا ملاح، parce que كي تشوف يعني 93 دقيقة كنا حاضرين، سواء في الدفاع سواء في الهجوم. يعني كي تشوف les accélérations كيما جابوا في 94 minute، accélération من la moitié terrain تاعنا ويوصل، نحس باللي من الناحية البدنية كنا ملاح. ولكن كنت نتكلم مع اللاعبين دروك يعني في اجتماع تقني وين تكلمنا على الاخطاء هذه، سواء من الناحية التكتيكيه هي ربما في بعض الاحيان فردية وفي نفس الوقت ثاني جماعيه، اللي تخلينا ربما باش نتفاداوهم في المستقبل. انا كما يقولوا j'ai toujours assumé mes responsabilités، ما غاديش كما نقولوها نلوم اللاعبين ما نحصلش فيهم، loin de là. من الناحية التقنية انا مسؤول عن النتيجة اكيد، ولكن في بعض الاحيان المردود اللي ربما يحيرني شويه، في بعض اللاعبين نستنى مردود احسن من هذا الشيء، هذا اللي يحيرني. يعني المردود تاع اللاعب اللي يكون طيلة الاسبوع ربما لاباس به، ويوم المقابلة ما تصيبوش كما اللي كنت تتمناه. ونجم نقول ثاني لعبنا ضد فريق اللي كان منظم مليح من الناحية الدفاعيه، لعبوا تقريبا ثمانية وتسعة لاعبين الخلف وما خلوناش مساحات. هذا شيء ربما ثاني ما استغليناش الكره الثابته، parce que في مقابله كيما هذه في بعض الاحيان كره ثابتة اللي قادر ربما تحل المشكل. يعني هذا شيء ربما ما خلاناش باش نفوزوا بالمقابله. ولكن انا كما نقول نبقى متفائل لمستقبل الفريق، parce que نكسبوا لاعبين ثاني عندهم فرديات لاباس بها، لازم يحسنوا، يلزم les qualités تاعهم sur le plan individuel يكون لمصلحة الفريق. هذا هو اهم شيء، هذا هو اهم شيء. ما كان حتى واحد بان، سمح لي، لازم نقول لك انا مانيش عارف كيفاش نستغرب، يا ما كان حتى واحد مازال ما ضامن يدي البطولة ولا يكلاسي الاول ولا الثاني، parce que 4 journées باقي 16 مقابله خويا، 16 مقابله يصراو ما يصراش كيفاش. Pense qu'il y a des équipes qui ont fait un bon début كيما حنايا، il y a des équipes qui ont trouvé des difficultés باش يبداو، خاصة الفرق اللي طلعوا هذا القسم الاول هذا الموسم. ولهذا نظن باللي واحد باش يكون واقعي يلزم يستنى نهاية المرحلة الاولى باش تكون عندك نظره، عفوا، نظره شاملة على المجموعة اللي تلعب الادوار الاولى والفريق اللي ربما يقدر يتحصل على البطوله. علاش ما يكونوش؟ Non، parce que بالنسبة لبلومديس رانا في تدريبات راح يلعب normal. بالنسبة للناجي انا حاليا مازال، parce que انا الواجب انه يكون هنا اليوم و l'échographie يديرها هنا في سطيف. Bon، تكلم معايا الطبيب قال لي مشى للجزائر دار l'échographie، نستناه يدخل باش نشوفه، ما ينظن باللي ما تكونش خطيرة ان شاء الله. لا، اسمح لي، انا ما غاديش نلعب كل سيمانه بتشكيله. نظن باللي هذا نكون واضحين، نظن باللي كل واحد يبذل مجهوداته تاعو في التدريبات اللي يحب ربما يتحصل على المكانة تاعو. اما باللاعبين الدوليين نظن لازم نحطوا حاجة في بالنا، هذو اللاعبين اللي ربما ما ريحوش خلاص البطولة وتربصات، يعني حتى من ناحية المعنوية اللاعبين ربما تعبوا كثير، لهذا يليق لهم شوية وقت ربما باش يعاودوا يرجعوا للمستوى تاعهم الحقيقي، هذا لا اكثر ولا اقل. ولكن يبقاو لاعبين اللي ربما نقدر نصيبهم في اي وقت، على غرار ربيعي صبتوا المقابلة الاولى، صبتوا المقابلة نتاع نديه. نظن باللي فيه لاعبين اللي راهم، ça veut pas dire واحد ماشي titulaire ما عندوش بلاصتو في l'équipe، non، loin de là. Je pense que l'équipe est formée de 18 joueurs، 19 joueurs، كاع بالنسبة ليا titulaires، واللي يكون مليح يلعب. Maintenant le joueur كي يدخل il doit amener un plus، هذا هو الشيء اللي ربما نتحير منه. Ça veut dire واحد كي يكون من الناحية المعنوية مركز، في بعض الاحيان المشكل يحلوه لك اللاعبين ربما اللي يدخلوا في نهاية المقابلة او في بداية الشوط الثاني. Bon، comme السلام عليكم. راكم شفتوا يعني الماتش، يعني كيفاش تلعب، يعني في الظروف اللي تلعبت فيها المقابله. C'est vrai النتيجة ما كناش يعني نتوقعوها، parce que par rapport les résultats اللي درناها من قبل الماتش تاع JSK. كنا نحاولوا نزيدوا نفوزوا يعني باش بثلاث نقاط باش نزيدوا نافونسيو شوي، mais malheureusement كشفتوا الماتش كيفاش عقب. Bon، احنا نقولوا الحمد لله على كلش. ال championnat هذا وين بديناها، مازال championnat طويله. لازم ننساو التعادل هذا تاع JSK. عندنا ماتش جاي مع بالعباس، نبريباريو له bien باش نجيبوا résultat مليح ان شاء الله. هذه حاجة باينه، تعرف بلي ماتش الواحد، اي joueur بلي ماتش كي يلعب les matchs ورا بعضهم تولي له يعني la forme اللي كان بها من قبل. الحمد لله، انني نخدم وبالمعاونه تاع صحابي و sérieux في les entraînements يعني و les matchs يعني اللي راني نلعب فيهم، مش كيما العام اللي فات، ماتش نلعب، ماتش نلعب mi-temps، match نلعب 40 دقيقه. يعني ال début presque لعبت في match complet. نظن باللي راني في تحسن ومازال ان شاء الله، مازال ان شاء الله نزيد نقدم لك. شوف خويا، انا la forme تاعي même تولي وتشوف ال résultat، يعني كي تولي تشوف ال résultat شغل ما درنا والو، فاهم؟ ان شاء الله la forme تاعي تولي وتولي ال résultat المليحه ان شاء الله اللي يحوسوا عليها les joueurs و l'équipe والجمهور تاعي في ان شاء الله. المعنويات لازم les joueurs كامل ينساو، يعني c'est vrai، ما نقولكش ينساو، لازم نبنيو عليه الاخفاق هذا تاع، ما نقولش اخفاق، يعني match nul مع grand club يعني كيما JSK. C'est vrai، اني قلت لك مع الاول كنا حابين احنا les 3 points. لازم الاخطاء هذو نتعلموا منهم، و les matchs الجايين ان شاء الله الاخطاء اللي درناهم في ال match JSK ان شاء الله مع بلعباس نصححهم، وحنا ديما ديما نحوسوا على les 3 points. احنا نروحوا ان شاء الله pour les 3 points، واللي جابها ربي مرحبا بها ان شاء الله. والسلام عليكم. نكذبش عليك، صح كنا عاولين نديرو résultat مليحة le match هذا، surtout اللي عدا، parce que قدام le public تاعنا، عندنا بزاف ما لعبناش قدامو، مع équipe ثاني اللي كبيره. كنا معولين نديرو ان شاء الله résultat، mais الله غالب ما كتبتش، surtout وين le match شفتو كيف فات. كيما يقول هذه هي، واحد les matchs كيما هادو il faut نتعلموا منهم، لازم نشوفوا وين مشات وين ما مشاتش باه نبنيو عليهم في l'avenir ان شاء الله. فهو نعرف والحمد لله، يعني قست صح في الماتش اللي هذا في المستوى فوق العين تاعي. اصابه ماهيش خطيره الحمد لله، ثم فات سلامات وين خيطت. يعني هذه هي، يعني les risques كاين في ال football. انا surtout جا من وراء le match اللاعب ريال طلب مني سماح، normal، هذه هي. وان شاء الله اللاعب مادام وراه هنا في الفريق ومسيني الفريق، راهو toujours ثم تحت تصرف المدرب ولا الفريق. ان شاء الله نتمنى ان شاء الله تكون الحالة الصحية تاع ناجي ان شاء الله بخير، ما يكون حتى حاجة ان شاء الله، parce que l'équipe كامل تحتاج، l'équipe اللي تحتاج les joueurs كامل يكونوا يعني في surtout في les moments كيما هادي. ان شاء الله انا tout le temps راني واجد ان شاء الله، واذا كان ان شاء الله كنت السمانه الجاية راح نكون في الموعد ان شاء الله. لا لا، في اللقطة ما نظنش كان ضربه جزاء في اللقطة هذيك، mais قبلها انا نظن باللي كانت ضربه جزاء، كانت اكسيون قبلها هذيك، mais ما في l'action هذه ما شكيتش بالك الا كانت ضربه جزاء هي. Bon، السلام عليكم. والله التعثر ما كناش نستناو فيه، كنا حابين تكون résultat mieux واش كان صرا. هذا هو ال football، فيه تعثر، فيه تعادل، فيه فوز، فيه هزيمه. احنا ان شاء الله كما قالوا les joueurs معنا، des joueurs de métier، d'expérience، كيما حمزة ولا جاب ولا ايت عمر ولا ناجي اللي ربي شافيه ان شاء الله، بالك ان شاء الله ما تكونش الاصابة تاعو خطيره. قال لك نتعلموا من هذا، نتعلموا من هذو الاخطاء، نشوفوا واش ما مشاش، نسيو نصحوا الاخطاء تاعنا ان شاء الله في les matchs اللي جايين. ما عندنا حتى، احنا حبينا نكون نتيجة ايجابية بالفوز باش نكونفيرميو الماتش تاع مديه، ما كتبش. انا نقول les joueurs يعطيهم الصحه، داروا لي عليهم. ما كاش اللي يحب يخسر، ما كاش اللي يحب يدير تعادل. ان شاء الله rectifier les matchs، les prochains matchs ان شاء الله. ما ياثرش تعادل، les joueurs لاعبين و joueurs عندهم خبره في هاد الصوالح. ان شاء الله احنا نعاودوا نجيبوا la confiance، نعاودوا نموتيفي روحنا، parce que ما كاش خلاص. match JSK c'est du passé. JSK ما نساوش فريق كبير ثاني، ماهوش فريق صغير. احنا اللي درنا تعثرنا معاه ولا باش. حنا نسيو نريكتيفي واش جازنا، بالك نخرجوا ان شاء الله السمانه الجاية نيغوسيو des points من بلعباس، pourquoi pas les 3 points ان شاء الله. ماذا بينا parce que ما كان حتى حاجة nulle في ال football. حنا ماذا بينا نكونوا، ماذا بينا ما نراطيوش des points كاع. لا غالب، جا تعثر مع JSK، نساوه ونبنيو منه نتيجة ايجابية ان شاء الله les matchs الجايين ان شاء الله. تم ماتش تاع بلعباس تكون التحضيرات تاعنا السمانه هذه كامل، نوجدوا له à fond، نروحوا بقوة كالعاده، كيما les matchs اللي وجدناهم هنا ولا كيما les matchs اللي قبل. ان شاء الله تكون لاعبين واعيين شو يستناو، خاطر عندنا des matchs، واحد لازم des matchs pièges ولا des matchs لازم يكون فاطن فيهم. حنا ان شاء الله نكونوا عند حسن ظن الناس اللي تسنى فينا.